سلام من الله عليكم متابعي قناة معلومة تهمك. اشترك في القناة وفعل رمز الجرس ليصلك كل معلومة جديدة ومفيدة إن شاء الله. لن تتخيل ما هي الفوائد الصحية لتناول كوب من شراب الزنجبيل ممزوجا بالعسل. يحتوي على العديد من الفوائد الصحية التي ربما لا يعلم عنها الكثير من الناس. مزيج الزنجبيل والعسل له فوائد كثيرة، تم استخدامه منذ فترة طويلة لعلاج الكثير من مشاكل الجهاز التنفسي كالسعال والبرد، والعسل وسيلة رائعة لنقل الفوائد المتعددة من الزنجبيل إلى الجسم، لكل منهما فوائد صحية فردية خاصة بهم كمضادات الأكسدة، كما أنها جيدة لتحسين عملية الهضم. وسوف نوضح لكم في النقاط التالية أبرز الفوائد الصحية العظيمة لتناول الزنجبيل ممزوجا بالعسل. متابعين الكرام، لا يعتد بهذه المعلومات كمرجع طبي، وفي حالة القلق منها يجب عليكم مراجعة الطبيب، وهذا لاستخدام أكثر أمان. شراب الزنجبيل مع العسل علاج منزلي طبيعي للسعال والبرد. العسل مضاد لتراكم المخاط الذي يعيق التنفس ويسبب التهابات الجهاز التنفسي العلوي بنفس الطريقة. يعمل الزنجبيل على الحد من التهابات مجرى الهواء، لذلك يوفر المزيج الذي يجمع بين الزنجبيل والعسل علاجا طبيعيا فعالا لكل من أعراض البرد والسعال. يمكنك إضافة ملعقة كبيرة من العسل وأخرى من الزنجبيل في كوب ماء واتركه يغلي، ثم تشرب هذا المشروب الساخن سهل التحضير مرتين في اليوم لكي تشعر بالراحة بإذن الله. مشروب الزنجبيل والعسل قاتل طبيعي للألم. مزيج العسل والزنجبيل يعتبر مسكن طبيعي للألم، على الرغم من أن الزنجبيل له نكهة قوية جدا، إلا أن القليل جدا منهم يعرفون أنه يساعد على التخلص من الألم. هذا المزيج معروف جدا لاستخدامه كعلاج للبرد، وكلنا نعلم أن الزكام يتبعه عادة التهاب الحلق بسبب رائحته القوية. يفتح الجيوب الأنفية ويساعد على التخلص من المخاط الموجودة في الجهاز التنفسي. وتشير الدراسات إلى أن العسل والزنجبيل مفيد جدا لصحة القلب. أثبت الزنجبيل أيضا أنه مفيد لمنع تجلط الدم وخفض الكوليسترول، والذي بدوره يساعد على محاربة أمراض القلب. يقوي الجهاز المناعي لديك. الزنجبيل والعسل والليمون، هذه المكونات الثلاثة تعد مثالية لمحاربة الأمراض المختلفة، كما أنها تساعد جسمك على الدفاع عن نفسه. شرب كوب من شاي الزنجبيل والعسل والليمون أو تناول ملعقة من عسل الزنجبيل يساعد في تعزيز جهاز المناعة لديك عند تناوله يوميا. بالإضافة إلى ذلك يحتوي كل من الزنجبيل والعسل على خصائص مضادة للأكسدة، وبالتالي يزيد من قوة الجهاز المناعي في جسم الإنسان. يساعد في علاج عسر الهضم، ويعتقد أن شراب الزنجبيل والعسل هو مساعد جيد في الجهاز الهضمي بسبب خصائصه الهضمية والتي تكمن في الزنجبيل. فإن استهلاك ملعقة صغيرة من عسل الزنجبيل مفيدة جدا لمن يعانون من اضطراب في الجهاز الهضمي. يمنع الغثيان. هل تعلم أن الزنجبيل يساعد في منع الغثيان؟ يعتبر الزنجبيل من أقدم العلاجات الطبيعية للغثيان، خاصة النوع الذي يحدث أثناء الحمل. لكي تساعد في تخفيف غثيان الصباح يمكن خلط الزنجبيل والعسل في الماء الساخن وشربه.